يقول العلماء: إن أردت الرزق فاتق الله، إن أردت البركة في الرزق فاتق الله، إن أردت دوام الرزق فاتق الله. تقوى الله أساس الرزق. ولذلك جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره وجعل فقره بين عينيه ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب الله له. ومن جعل الآخرة نيته جمع الله عليه أمره وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. الذي لا يتقي الله ويلهو بالدنيا عن الآخرة ويجعل الدنيا همه والحلال ما حل في الجيب فرق الله عليه أمره، يتشتت قلبه يا إخوة، ما يسعد أبدا. الله يفرق أمره، فإذا فرق الله عليه قلبه من الذي يستطيع أن يجمعه؟ ولذلك يا إخوة نجد الأغنياء من الكفار ينتحرون، جمع منهم انتحروا لأن الله فرق عليهم قلوبهم وجعل فقره بين عينيه. إذا نظر ماذا يرى؟ يرى الفقر. لو امتلأت الخزائن يرى الفقر، كلما نظر رأى فقرا، فلا يهنأ بالمال لأنه يرى نفسه فقيرا ويحرص على المال ويتعب في جمع المال ولا يستفيد من المال. ولم يأته من الدنيا إلا ما كتب الله له مهما فعل. فالرزق مثل الأجل، لن ينقص منه شيء ولن يزيد عليه شيء. الله كتب أرزاقنا كما كتب آجالنا. كنا في حلقة الشيخ عطية رحمه الله في الكرسي الذي أدرس فيه الآن، فذكر لنا هذا الموضوع، وقال الشيخ رحمه الله: قال: أخبرني ثقة أن رجلا سقط في بئر، فجاء قوم فوجدوه في البئر فأخرجوه ولم يكن به شيء، فأعطوه طاسة من لبن فشربها. سبحان الله، بعدما شربها قال له أحدهم: أنت كيف سقطت في هذا البئر؟ قال: جئت وقفت هنا قلت كذا ويسقط، فمات. بقيت له هذه الطاسة من رزقه خرج من أجلها، وهذه اللحظات من أجله خرج من أجلها، فلما استوفاها مات. فالرزق مثل الأجل. ومن كانت الآخرة نيته، هذا الذي يتقي الله، الآخرة عنده مقدمة على كل شيء، جمع الله عليه أمره فقلبه مطمئن. الله عز وجل جمع عليه القلب، قلبه مطمئن ما يتشعب، وجعل غناه في قلبه فهو شكور. كلما رزق شيئا قال الحمد لله، شكر الله على النعمة وآتى حق المال وتصدق ويزيد ماله، فهو شكور، جعل الله غناه في قلبه. وأتته الدنيا وهي راغمة، لن يحرم الدنيا من أجل التقوى.